والماء يجي double، ماهوش شكل يجي نقولوا نحن نتاع حاجة بسيطه، يجي معناها ديما زايد، ديما حاجة زايده. من غادي من غالي يشحطوا شحطان، يشحطوا غاليين على الاخر، غالي غاليين بصفة ما يتخيلهاش العقل. ياسر ولا ياسر، نجمش تقدر باش تخلص الماء هذا. وعندنا فما ناس زاد كاريه، ربي يعلم بحالها خويا. الناس الكل كوريه في تونس خويا، معناها شوية كي نشوفوا حل الموضوع هذا. خويا الموتور الجاي يجيب على هامش الانباء، هذا اللي يجي 500 واللي يجي مليون واللي يجي واحد. ثم ناس زواوله بالله الكريم يهبطوا عليهم كان يلوسي، ومن بعد يجوهم يقولوا لهم يجوا خلصوا بشوي بشوي. يخلص بشوي بشوي؟ تو مخسور مخنوق بالكريديات والقروضات ويزيدوا عليها الماء والضوء. الفاتورة برشا تجي ساعة ساعة 100 150 300، معناها استهلاك ولا اكثر من اللازم. المواطن قداش ياخذ؟ مليون، هي تجي فاتورة 2 ملايين ما بين ضوء وماء. انا تو يجوني يقول لي عندك مليون، من مش نجيبوا له من مليون وخلص بشوي، نوكل صغاري ولا نخلص الماء والضوء؟ فهمني؟ تو كان يجيبوا لهم يعني بال tranche تتعدى، اما هما يحبوا ال quantité الكبيرة باش يولي يخلص اكثر في السوم، فهمني؟ مثلا ب 100 فرنك الكيلو الواحد، هذا كي يبدا شوية يخلص على 100 فرنك مثلا، من بعد كي يكبر يولي برشا، كانوا عنده معمل يولي يخلص على 500 ولا 400 فرنك. هاي يلزم على الاقل واحد قد ما يقدر قد ما يضوي، مش يستهلك معناها 20 يلقى 40، يستهلك 30 يلقى 50، فهمت هذاك المشهد. هو المواطن قداش شهريته؟ قداش يسوي؟ ال double نتاع الشهرية نتاعو. هي اكثر من حسابه، خاطر هم هذيك كل وقت يعني ما يشوفوش ال compteur، ما يشوفوش ال compteur. هو هنا على امس لمبا يقول له عندك 500، عندك 300، عندك 400. تو الفاتورة تشوف من قال شنو قداش تطلب، استهلكت معناها 20 20 50 50 100 100، مش تلقى معناها ال double من 400 300 150، يعني ثم حاجات راهي مش معقولة. المواطن مرهون تو، المواطن مرهون 100%، هو واولاده وداره ومرته والجدود نتاعو حتى اللي في القبر مرهونين رهنهم. تقديري ديما ياخذ العام 12 شهر وفي التقديري، وقت اللي يهبطوا له كله مع بعض. هذيك هي ما نجيبوا 100 100 100 تقديرية 100، ومن بعد يجيبوا لي يلموا له كله عندك مليون و2 ملايين. ما ثماش عائلة ما جاتهاش يعني 600 500، تو كلهم متشكي.